بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. حمزة أبو الفاتح pour un nouvel épisode اللي غيهضر اليوم على لو فينانسمون ديال لي ستارت اب. هاد لو سوجي هذا تختار سويت ان سونداج اللي درت سور لينكد ان. سولت فيه اشنو هي الحاجه اللي كتمنعكم اليوم باش تلونساو في لونتربرونيا، ويافي ثلاثه ديال لي شوا. دونك فينانسمون، دونك مونك دو فينانسمون. La deuxième chose, quand il y a par peur, ou la troisième chose, c'était par الواحد اللي كان s'il n'est pas encore vraiment prêt. Donc باقي كيحس براسو ما مستعدش جوستومون باش يتلونسا في هاد لو سوجي هذا ولا في هاد لافونتور هادي. اي دونك 57% جاوبوا بان c'était vraiment par manque de financement. Et du coup, un autre sondage اللي سولت فيه aujourd'hui شحال غادي تحتاجوا ديال الفلوس باش تلونساو جوستومون في لافونتور انتربرونيال ديالكم، وكثر من 1700 واحد جاوبوا à l'heure actuelle. Et donc du coup le sondage باقي غادي حتى باقي لي واحد 3 ايام ولا 4 ايام. Et donc du coup probablement plus de 2000 personnes اللي غادي يكونوا جاوبوا على هذاك لو sondage. Mais ça donne une petite idée déjà كتعطيني انا واحد une belle lecture على شنو كاين. D'ailleurs pour ne pas dire de bêtises انا غادي نشوف tout de suite اشنا هي اخر المستجدات. Donc je suis en train de voir actuellement. Donc 23% باغيين بين 10,000 و 100,000 درهم. 23%. دونك كنقولوا هنا 23% ديال هذا. 39% باغيين من 100,000 ل 500,000. 19% باغيين من 500,000 ل 1 مليون دو درهم، و 19% باغيين اكثر من 1 مليون دو درهم. دونك اكثر من مليون ديال الدرهم تقريبا 20%. دونك 20%. مي انايا شنو سكو جيسي دو فوار ولا سكو جو كومبرون سي كو 60% aujourd'hui اللي باغيين يتلونساو في لونتربرونيا محتاجين قل من 500,000 درهم باش يتلونساو. اي ومن هاد 60% 23% باغيين غير 100,000 درهم. ما تعطيه 100,000 درهم اي il va pouvoir يتلونسا في هذيك لافونتور انتربرونيال. اي دونك الواحد كلشي اللي جوستومون اللي كيبان لك هاد الناس هادو كتهز جروب ديال 100 واحد ولا 100 واحد باغي يتلونسا في لونتربرونيا، 23 فيهم باغي غير 100,000 درهم باش يتلونسا. انا جو بو فو دير كو هذيك 100,000 درهم سهله باش تاخذها وسهل باش تلقاها. دونك عطا الله اوجوردي لي ميكانيزم اللي كاينين. انا غنهضر على اون ليست ديال les moyens de financement que j'ai répertoriés. Donc j'ai pris pratiquement نقولهم لك انا j'en ai répertorié 12. et غنبدا باول حاجه اللي هي love money. love money هما الفلوس وفات اللي غادي يعطيك حبيبك، ولا غيعطيك باك، ولا غيعطيك امك، ولا غيعطيك خوك، ولا غيعطيك شي واحد من العائله، ولا شي صاحبك، ولا اي حاجه واحد قريب ليك جوستومون pour que tu puisses te lancer. Donc هاد love money c'est les plus grandes fortunes aujourd'hui اللي تداروا. تلقاها كتجي نهار الاول كيقول لك راه عطاني با كاع داكشي اللي شاد باش يسميتو. جيف بيزوس باغ اكزومبل جو سي كو والديه اللي عطاوه الفلوس النهار الاول pour qu'il puisse se lancer. اوكي دونك لوف ماني كتبقى اهم حاجه اي اسهل حاجه. اسهل حاجه دونك تو ديبون دو لو بروجي اللي عندك. تو ديبون على تا كاباسيتي ا كونفانكر هادوك الناس اللي جوستومون اللي غادي تحاجي عليهم باش يعطيوك جوستومون هادوك الفلوس. هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه عندك les aides et les subventions. Aujourd'hui كاينين des mécanismes d'aide et des subventions. des subventions ماشي فلوس كيعطيوك باش كتردهم ولا شي حاجه بحال هكا. عندك les microcrédits. les microcrédits 100,000 dirhams ça rentre في un microcrédit. 50,000 dirhams ça rentre في un microcrédit. Donc du coup il y a moyen d'avoir facilement هذاك le montant auprès d'organismes de crédit. عندك لي بري دونور. لي بري دونور هما اللي كيجي كيعطيك فلوس اللي كتردهم بلا
زعما بلا sans intérêt sans rien دونك غير باغيينك تلونسا وهذوك الفلوس اللي كيعطيوك انت واللي كترد لهم هما الفلوس اللي كيعطيو اون اوتر انتربريز pour qu'elle puisse se lancer. عندك لي غارونتي اي كوسيون اللي دايره مثلا ليطا افيك لا سي سي جي دونك دوكو مي كتكون اون انتربريز وكتكون تبغي دير مثلا تلونسا في شي مارشي ولا شي حاجه بحال هكا كاينه ليطا دونك غراس ا لا سي سي جي اللي كتقدر جوستومون تغارونتي ليك هذاك لو مونطون تغارونتي ليك هذيك الحاجه اللي غادي تقدر جوستومون تاخذ بها ان كريدي اوبري دو لا بانك. مثلا عندك لي فون دامورساج دونك لي فون دامورساج داخلين دونك عندك ندوز عليهم كلهم ابخي نرجع فريمون لكل حاجه. عندك لي بيزنس انجل دونك دي زونتربرونور qui ont déjà réussi dans leur start-up ou leur entreprise et du coup كيهزوا واحد شويه من هذوك الفلوس اللي كيربحوا et ils investissent ça des petites start-up qui démarrent qui ont besoin justement souvent d'accompagnement et d'argent. عندك les prêts bancaires donc crédit ديال البنكه. عندك les incitations fiscales donc aujourd'hui l'état دايره pas mal d'incitations fiscales justement pour encourager un peu ماشي بزاف mais un peu tout ce qui est entrepreneuriat et financement ديال l'entrepreneuriat grâce à ماشي financement ديال les startups من des sociétés فهمتي donc du coup pour avoir des اش كتسمى هذيك دي زاباتمون على داكشي اللي كتخلص في الضريبه ايتترا. عندك لو كراود فاوندين اللي خرج القانون ديالو بون باقي ما pas vraiment encore mis en exercice mais c'est un autre moyen de lever des fonds. Ou bien sûr عندك les fonds d'investissement اللي aujourd'hui في المغرب ولاو de plus en plus كاينين. avant كان واحد جوج دابا aujourd'hui كتلقى واحد 4-5 ديال les fonds d'investissement. et عندك واحد la méthode de financement اللي انا je trouve que j'ai utilisé moi-même في Genius النهار الاول فاش تلانسيت هي le client. Et la méthode de financement auprès des clients, c'est que le client كتبدا vraiment avec le minimum possible et imaginable, ok? وكتبقى غادي وكتقاتل quelque part pour avoir avec le premier client. هذاك الكليان ديالك هو اللي كيخلص لك le développement ديال l'entreprise. Le premier client, le deuxième client, le troisième, le dixième, le centième, le millième, le 10 millième. كاع هذوك لي كليون جوستومون بحال قلتي ils vont contribuer à هذا et c'est de l'argent les dis-toi que demain ou après demain عندك un financement من عند اي mécanisme de financement راه واحد الوقيته ما عندكش ان كليون راه tu ne peux pas travailler tu ne peux pas vivre هذيك l'entreprise ما غادي تسد فهمتي. et donc du coup كيبقى le client هو ton meilleur moyen de financement. Si tu as un client fidèle, le client il va te ramener d'autres clients, qui dit ramener d'autres clients donc plus d'argent et c'est ce qui va te permettre de grandir d'une façon organique. Donc organique en fait. Donc بشويه وانت غادي وكتقاد لا باز ديالك وغادي وكتقاد. Donc d'abord pour vraiment rentrer dans les détails, j'ai quelques petits points que j'ai notés, notamment par exemple d'abord نهضروا نيت على la CCG. La CCG aujourd'hui عندها des mécanismes de financement allant jusqu'à 200 000 dirhams donc 200,000 درهم comme une subvention. عشان هي une subvention donc تيجيو كيعطيوها لك حبا في الله ما تعطيهم لا ريال لا جوج مي كيعطيوك هذوك الفلوس فابور دونك بحال قلتي كيعاونوك باش سميتو هذيك 200,000 dirhams quand il s'agit de deux actionnaires. Donc une personne c'est 100,000 dirhams mais تكونوا جوج ديال les cofondateurs كيعطيو 100,000 dirhams هي 200,000 dirhams. OK. et bien sûr هذوك les actionnaires كيطلبوا منهم يكون عندهم 30% لكل واحد donc 30% et تكون عندهم 50 mais en tout cas المينيموم اللي غيكون عند اي واحد فيهم هو 30% باش يقدروا ياخذوا هاد لي سوبونسيون. et هاد لا سوبونسيون ديال لا CCG c'est des financements اللي كيكونوا plus liés à l'innovation. mais كيكون عندك un projet entrepreneurial innovant
innovant. Donc غادي في l'innovation. Donc le fonds هذا ça peut être vraiment une très bonne option. هادي بالنسبه لا سوبفونسيون. عندهم ميم ان بري دونور. ان بري دونور هي الفلوس اللي كي اونكور اون فوا كيعطيوك الفلوس وكي وخصك ترومبورسيهم بلا اونكور اون فوا سون انتيري. دونك فلوس فابور اي كيقدروا يعطيوك دوكو حتى 500 الف درهم. دونك حتى هي هذا سي ان بري. دونك تيسلفوك 550 مليون توجور دون لو ميم هذا. دونك كاين هذاك لو كوتي انوفون في لافونتور ديالكم ولا في لا ستارت اب ديالكم. اي بيان سور حتى هي خص يكون فيها بهذيك 500 درهم. يفو افوار او موان دو اكسيونير اي au moins واحد 30% de part لكل chacun des actionnaires. هادشي c'est pas la CCG qui le donne directement, mais كتعطي هادشي هذا à travers d'autres organismes d'accompagnement لهادوك les startups justement. Et du coup انا pas كاين جو سي كو هنا في المغرب كاينين يونا با مال اللي عندهم هاد لو لابيل ديال لا CCG. j'en retiens Happy Ventures عندهم. H7 je pense qu'ils l'ont aussi. Donc هادو كاينين بجوجهم à Casa. Donc vous pouvez les contacter pour avoir plus de détails par rapport à ça. عندنا cette fois-ci avec la CDG, elle a lancé un nouveau programme SMITO 212 Founders. 212 Founders, c'est un fonds d'investissement qui a été mis en place هادي واحد 3 سنين دابا تقريبا. Ils sont à leur deuxième ou même troisième cohorte. Et au fait كيديروا un appel à manifestation d'intérêt et كي هاد الناس هادوك يقدروا يعطيوك حتى 3 مليون ديال الدرهم. Maintenant العام اللي فات خداو 10 ديال لي ستارت اب. هذا العام هذا خداو 10 لي ستارت اب. المغرب فيه 35 مليون البشر. نقولوا بان النص ديالهم اللي باغيين يديروا لونتربرونيا هي قول واحد 17 مليون ديال البشر باغيين يتلونساو في اون ايدي. ما نقولوش 17 مليون بزاف، نقولوا غير 1 مليون دو بيرسون باغيين يتلونساو في اون ستارت اب. غادي يمشيو غيصيفطوا لو بروجي ديالهم 212 فاوندرز. 212 فاوندرز غادي تاخذ منهم 10. اوكي. Donc du coup كيبان لكم بان فهمتي لو كريتير ولا لي كريتير دو سيليكسيون ديالهم ils sont très très serrés. دونك ماشي اجي وخذ هذاك لو فينانسمون. à savoir que كياخذوا بحال قلتي ils incubent هذوك لي ستارت اب dans un premier temps pendant واحد la période et بحال كيديروا لهم دو كوتشين وكذا كي العلم وداكشي. ومن هادوك الناس اللي كيبقى فيهم اون بتيت مينوريتي اللي كيان اكسل هذاك لو فينانسمون. دونك الواحد اللي كيمشي عند هاد الناس هادو وصحاب راسو غياخذ فلوس راه بحال كيقمروا فات. كتكون 1 مليون وكاينوا 10 الناس اللي كيربحوا ولا اللي كيربحوا اللي كي سون سيليكسيوني راه سي كازي مور. Maintenant, je sais que Microsoft launch 1 million de dossiers, c'est un fait. Mais c'est une chose qu'il faut savoir. عندكم اسيدي ولا سيادنا le crédit ديال انطلاق. Le crédit ديال انطلاق c'est un crédit اللي سيدنا الله ينصرو qui a initié واحد شهرين قبل من كورونا. et du coup c'était un crédit les gars les banques ils se sont engagés à offrir كل واحد avec certaines conditions. mais en gros هذيك l'entreprise خصها تكون عندها اقل من 5 سنين et كيقدروا يعطيو jusqu'à 1.2 million de dirhams. 1.2 million de dirhams ou دونك 120 مليون وانت خصك تجيب من عندك 20% ديال هذيك 120 مليون. دونك يعطيوك 120 مليون دونك انت خصك تزيد تجيب واحد كدا 20 مليون او فات pour matcher هذاك لو مونطون. maintenant تقدر تطلب 50 مليون ويعطيك وتعطي انت 10 المليون دونك هي 60 مليون. انايا نعطيكم ما بتيت اكسبيريونس افيك هاد انطلاق. aujourd'hui c'est plus destiné لهذوك لي زونتربريز اللي يلاه غيبداو
يلا غادي يمشي سميتو يمشي عند البنكه يدير لهم لو جوستومون لو بيزنس بلان ديالو وداكشي وبدا يحلم عليهم وفات فهمتي باسكو كون جو دي يحلم عليهم خصو يحلم عليهم باش هذيك لا بانك جوستومون كتجي فا ايتودي تقول واه سي توب وغادي يجي غادي تعطيك فلوس فهمتي الا كنتي غادي عندهم اون انتربريز كي اكزيست ديجا غادي هذاك لو كريدي غادي بحال قلتي غادي يحسبوه بحال كوم سي سيتي ان كريدي عادي اوردينير وغادي يبداو يحسبوا لك يشوفوا لك لونسيانتي ديال لونتربريز شنو درتي البيلان شنو ربحتي شنو ما ربحتيش ايتترا اي moi j'ai déjà vécu ça كما قلت لك هاد الاكسبيريونس افيك فود مشاو جوسكا مو دير انا طلبت منهم 1 مليون دو درهم في الاخر بون عطاوني كدا 40 مليون وقلت لهم فينالمون ما بغيتهاش وسديت كاع البنكه ديالي الكونت في هذيك لا بنك باسكو فينالمون كيطلعوا كيتفلاو على بنادم مي بور فو دير هذاك لا ريزون علاش سا بلوكي واحد الوقيته قال لك لونتربريز ديالك اللي تي ديفيسيتير 3 سنين الاولى alors que كاع اون انتربريز كي ديمار راه ما كايناش شي انتربريز كتبدا اليوم والغد ليه كتولي كتجينيري د لارجون دونك دوكو سي بور سا كو قلت لكم لا عندكم اون ايدي ديال هذا الانطلاق يفو يالي افيك ان نوفو بروجي فيرج يلا غادي تبدا فهمتي ولا كيت الا عندكم اون نوفيل اون انتربريز كدير نفس الحاجه سدوا لجهه وحل اون اوتر انتربريز ودير فيها هذاك ما تحلهاش تسال عندهم ديك الساعه بون ايتود ما غادي تحل لونتربريز الاخرى حتى يعطيوك لا فاليداسيون ويكون عندك كلشي ديالك مقاد فيها اوكي عندكم لي يا quelques chambres de commerce qui financent aussi qui يعطيو des financements pour ça il faut s'approcher des chambres de commerce c'est tant jamais donc les chambres de commerce كل مدينه ولا كل région عندها la chambre de commerce ديالها maintenant je sais que l'INDH حتى هي كتعطي du financement et là c'est une dotation راه بحال هذيك بحال une sorte de subvention حتى هي دونك تيجيو كيعطيوك الفلوس ما خصك تردهم ما والو وكيعطيو حتى ل 100,000 درهم اوكي l'INDH sauf que هاد l'INDH ملي كيفينونس بحال قلتي il te finance un produit un prototype كيعطيو فيه 60% ديال هاد الفلوس هادو كيمشيو لو برودوي فوالا avant d'aller plus loin بغيت نرجع واحد شويه اللور حمتيت ريكتيفيكاسيون بالنسبه لداكشي ديال لا سي سي جي هذوك الفلوس اللي كيعطيو لا سي سي جي كو سا لي 200,000 كو سا لي 500,000 سي بور فينانسي لا ستارت اب اي دوكو فينانسي لا ستارت اب لي جون اللي خدامين فيها لي فورنيسور تو سكو فو فولي مي با فوت سالير ما كتقدرش تخلص من هاد الفلوس بون سي ان بو تيري بار لي شوفو مي هادشي اللي عطا الله donc voilà c'est un point important. Je pense qu'ils sont en train de réfléchir pour modifier les conditions, mais pour l'instant, hadchi likin. Maintenant, pour parler des fonds d'investissement, bon, on va considérer que 212 Founders, on va considérer que c'est un fonds d'investissement. Qu'il y a un autre fonds, c'est Azure Partners. Qu'il y a bien sûr le MNF, Maroc Numeric Fund, qui est bon, c'est un des plus anciens fonds d'investissement tout ce qui est start-up et IT au Maroc. هضرنا على H7 sur l'offre اللي دايره la CCG. H7 bon, c'est un incubateur à la base et donc une fois incubé il peut vraiment vous aider aussi à lever des fonds auprès donc soit au Maroc soit même à l'étranger donc du coup بحال قلتي كتونبوردين معاهم وكيبقاو غاديين معاك حتى كتوصل لداكشي اللي بغيتي اي كتبقى لا بنك نهضر كمان على لا بنك باسكو اي بلاد انا جو سي كو ملي كنت في فرنسا كنت كنقرا مشيت للبنكه داروا البنكه واحد لوفر مع المدرسه فاش كنت تو بو افوار 5000 اورو كتمشي للبنكه كيعطيوك واحد لو تروك كتسيني الغد ليه كيعطيوك 5000 اورو
sans garantie, sans rien. فهمتي donc كتجي donc la banque en Europe ou là aux États-Unis etc. elle joue le jeu. كنت كنهضر البارح مع السي سمير العيشاوي c'est le fondateur ديال Happy Ventures et on a parlé d'un sujet important اللي هو justement la banque le scoring ديال les crédits bancaires. Par exemple aux États-Unis كاين عندهم chaque كل واحد عنده فات كيسموا un crédit un score de crédit credit score وهذاك le crédit le solde enfin donc le score اللي عنده كتمشي عند البنكه وفات كتطلب من عندهم مثلا $1000 كيعطوك $1000 كتغومبورسي $1000 كيعطوك 1 بوين كيقول لك السيد هذا راجل مزيان كيغومبورسي فلوس دونك هذا غادي المره الجايه غتجي تقول لهم بغيت $5000 كيجي كيعطيك $5000 كتجي كتغومبورسيها كتجي كتقول لهم بغيت $10000 كيعطيوك $10000 كتغومبورسيها وانت غادي وكتطلع plus l'entreprise elle كتكبر plus le besoin en financement ديالها كيكبر plus elle peut demander de l'argent et on peut lui prêter de l'argent. Au Maroc ça se passe pas comme ça. انا نعطيكم un simple exemple. غتمشي دابا غتمشي للبنكه اوكي بون يكون خدام تكون عندك كاميم اون سيغتين ستابيليتي غتجيب ليهم دار قول لهم بغيت نشري واحد الفيلا دايره 10 مليون ديال الدرهم 10 مليون 10 مليون دو درهم 10 مليون دو درهم هي شحال هي 10 مليون دو درهم 1000 مليون 1000 مليون وغيجيو غيعطيوك هذاك لو كريدي sans beaucoup de difficultés. اوكي علاش باسكو هذاك الدار اللي غادي تشري عندها ان تيتر هذاك لو تيتر غيجيو عليها ان هيبوتيك اي دونك دوكو البنكه او بير ما خلصتيهاش ماشي مشكل هذاك هذاك لو لوكال ولا هذيك الدار راه غادي تولي ديال البنكه اي دونك دوكو البنكه تقدر تبيعها وترد فلوسها. اوكي غتمشي عند نفس البنكه غتقول لهم نتوما عطيتوني كريدي ديال 10 مليون ديال الدرهم انا بغيت ناخذ غير 100,000 درهم غيبقاو يشوفوا فيك غيقول لك لا اسمح لينا اشنو عندك كوم غارونتي فهمتي دونك البنكه اوجوردي او ماروك ما ال جو با لو جو ما كتعطي الفلوس غير فين كتلقى فين كتشد دونك اللي ما عندهاش فين تشد راه ما غادي تعطيك حتى شي حاجه فهمتي اي دوكو انا جو بونس كو لا بانك la solution ديال لو فينانسمون اون جينيرال خاص لا بانك تلعب اللعبه فهمتي خاص لا بانك دير هذاك اللعب ديال باغي نزيدو ليكونومي لقدام وباغي سميتو باش تزيد ليكونومي لقدام il faut prendre du risque فهمتي il faut accepter كو واحد الوقيته راه هذاك السيد ولا هذيك السيده راه ما غيقدرش يخلص فهمتي اي ما غادي تصيفطوش للحبس ما غادي تقول بون ساعه لله الله يسامح وهذاك السيد غادي تدير ليه بحساب باش ما تبقيش تعطيه الفلوس اون اوتر فوا مي il faut jouer le jeu du moment que باقيين بهذاك لو سيستيم ريجيد ديال ما عندكش اون غارونتي ما عندكش سميتو ما عندكش الدار ما عندكش باش دير ليبوتيك ما عندك باش سميتو راه ما غادي نقدروا نديروا حتى شي حاجه on va pas pouvoir prendre de risques تاع هذوك الناس جوستومون اللي باغيين يتلونساو في اون انتربريز ما غيجوش وغنبقاو فات في لو بوين فاش حنايا فهمتي لو بوين فاش حنايا سي قليل اللي كتلقاه كي فريمون غير هذاك اللي كتلقاه كيتقاتلوا كيلقى كيفاش جوستومون يدبر على فلوس من هنا ومن هنا ومن هنا باش يقدر يزيد ولا سميتو ولا كاع ملي كتلقى دي زونتربريز كتلقاهم بواحد لا طاي صغيره و شنو غيخصهم باش يتفرقعوا باش يوليو كبار خصهم غير الفلوس فهمتي راه عندهم لا كاباسيتي باش يغومبورسيو داكشي ويخلصوا داكشي ويكبروا ايتترا مي ما كاينش اللي كيتيق فيهم سوفيزامون فهمتي je pense que j'ai fait un peu le tour et voilà donc c'est un peu ça l'épisode ديال هاد النهار هذا qui parle principalement de تمويل المقاولة المقاولات أنا كنبقى فريمون convaincu بأن أحسن مقاول ولا أحسن زعما انفستيسور يقدر يكون عندك هو الكليان ديالك. Ok, parce que quand tu as des clients qui te font confiance,
ما ناقصك باقي حتى شي حاجه دونك راه tu peux te lancer tu peux faire vraiment اي حاجه بغيتي دير اي وسورتو كتبدا كتكبر بشويه راه بلوس كتكبر بشويه سي با ça te permet نتايا كتعلم في هذيك لونتربريز اوكي فهمتي باسكو l'entrepreneuriat راه سي c'est le parcours du combattant et c'est pas un truc qui تقاد دغيا فهمتي راه généralement واحد qui est dans l'entrepreneuriat il y est dans toute sa vie ou là quand il commence un business راه حياته كلها هو فيه et donc du coup خاصو يتشجع ويبقى غادي بشويه بشويه باش يكون بحال قلتي دو جور او لوندومان يقدر يقدر يدير il arrive à faire face لهادوك لي ديفيكولتي اللي كيقدر يلقى بغدا وبعد غدا وبعد غدا فهمتي donc je pense que voilà ça sera tout merci beaucoup et le bisou